السلام عليكم. اليوم غنتعرفوا على لاعب الرجاء جديد هاشم دومينغو. هاشم دومينغو اولا كيلعب في عدة مراكز مثل جناح ايمن، جناح ايسر، راس حربة ثاني، وصانع العاب. يعني الرجاء تستافدوا منه بزاف، خصوصا كصانع العاب، لانه ما عندناش صانع العاب من غير هذاك حافظي اصلا يجرب وغادي يمشي للفرقة هذا العام. واللعابة خاض تجارب برتغالية مع فرق عديدة، ولكن الإحصائيات ديالو كانت ضعيفة بزاف، وخاض تجارب جنوب أفريقية مع الفريق اللي وصل نصف النهائي ديال كأس دوري أبطال أفريقيا، واللي هو ماميلودي سانداونز، ولكن كانت الإصابة، يعني ما لعبش بزاف، لعب تقريبا غير 14 ماتش وعطى فيهم غير assist وسجل هدف، يعني ساهم جوج الاهداف. واللاعب كنتمنى ليه الحظ الاوفر مع النادي.